بدر الداهوم يعني قضية يجب أن تنتهي، يعني قضية العهد السابق وملاحقة بدر الداهوم وشطبه مرارا وتكرارا. هذا الأمر يفترض أن في العهد الجديد أن التعسف اللي قاعد يعني يستخدم مع بدر الداهوم في شطبه، في منعه من الترشح ومنعه من التصويت، هذا أمر مرفوض. أنا أعتقد أن اليوم العهد الجديد إذا أراد أن يثبت أن النوايا وصفحة جديدة والنوايا السليمة وصفحة جديدة فتحت، أعتقد أنه يجب أن يكون هناك قرار سريع من وزير الداخلية بإعادة الأخ العزيز الدكتور بدر الداهوم للقيود الانتخابية، وإلا أعتقد راح نبدأ يعني راح يكون برنامج المرشحين كلهم على موضوع بدر الداهوم. موضوع بدر الداهوم موضوع مهم جدا. أتمنى أن ما تكون هذه الشرارة للصدام مع الحكومة القادمة.